التوفيق. ثالثا رؤية نعمة أن جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم تلك الأمة المرحومة. رابعا رؤية كرم الله عز وجل وفضله علينا في تكثير الحسنات وتقليل السيئات. فالله عز وجل يقول: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها. الحسنة ب10 والسيئة بسيئة واحدة. من كرم الله عز وجل علينا أن الإنسان إذا أراد أن يصلي وتوضأ في بيته وخرج إلى الصلاة، فإن الله لا يحاسبه على أجر الصلاة فقط، بل يحاسبه على الأجر والثواب منذ خرج من بيته، أي أنه يعطيه أجورا قبل أن يصل إلى المسجد الذي سيصلي فيه. اللهم لك الحمد يا رب. الحمد لله رب العالمين. فإذا توضأ العبد في بيته وخرج إلى المسجد ما يخطو خطوة إلا رفع بها درجة وحط عنه بها خطيئة. كرم الله عز وجل بأنك إن تصدقت بدينار كتب لك 700 دينار. الصدقة ب700. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. كرم ما بعده كرم. بل لو هم الإنسان بفعل حسنة ومنع منها فإنه يأخذ أجرها. كمن أراد أن يخطب الجمعة بالناس فمنع من الخطبة له أجر الخطبة. أراد إنسان أن يحج وقدم للحج ولم تأتيه قرعة الحج يكتب له الأجر، لكن لا تسقط عنه الفريضة، لابد أن يقدم العمل الذي بعده. وهكذا أيها الأحباب، لما رواه البخاري في صحيحه: من هم بحسنة فلم يعملها كتبت له حسنة